الظاهرة نقف عند الجهود المبذولة لتوسيع المساحات الغابية كفعل بيئي واجتماعي واقتصادي مهم جدا. نتابع هذا الروبورتاج للزميل عزيز عليم الذي يرصد فيه مساهمة الهندسة الريفية في توسيع المساحات الغابية على المستوى الوطني من خلال توفير الشتلات في 73 مشتلة وعبر عدة ولايات. المجمع يسعى إلى غرس مساحات غابية تقارب 160 ألف هكتار. نتابع هذا الروبورتاج بعد ذلك نعود. بخبرته التي تزيد عن 40 سنة في مجال الأشغال الغابية وإنتاج الشتلات بأنواعها غابية مثمرة وتزيينية، يراهن مجمع الهندسة الريفية على توفير أزيد من 23 مليون فسيلة سنويا. وعندنا 8 فروع مهمة وحساسة هي متخصصة في الهندسة الريفية، وهذا 8 فروع المتخصصة في الهندسة الريفية راهي منتشرة عبر تراب 58 ولاية. المهمة تاعهم المهام الأساسية لهذا ال8 فروع هي عملية الغرس والتشجير، عملية فك العزلة من خلال عملية الفتح وتهيئة المسالك الغابية والريفية. ولاية المدية وكلت إلى المؤسسة إنجاز 500 هكتار من إعادة التشجير الغابي و500 هكتار فيما يخص الأشجار المثمرة. ما عدا هذا وكلت إلى المؤسسة الأشغال فك شق الطرقات وأشغال الأحواض المائية التي هي في طور الإنجاز الثاني. خلال ال5 سنوات الأخيرة تمكن المجمع من تهيئة وغرس مساحة غابية تقارب 143 ألف هكتار عبر مشاريعه في مختلف ولايات الوطن على غرار ولاية المدية. حوالي 100 ألف شجيرة بالنسبة للاتفاقيات المبرمة مع الجمعيات، والمجموع الإجمالي للتشجير على مستوى ولاية المدية يقدر بحوالي 1000 هكتار، منها الشطر الأكبر مبرم مع مؤسسة الجهوية للهندسة الريفية، بالإضافة إلى غرس حوالي 500 هكتار من الأشجار المثمرة. في هذا البرنامج عندنا 6 أصناف، صنفين هنايا تاع لي غيزينو وعندنا تاع 50 هكتار من أنواع مختلفة من الورقيات لي فيو. عندنا الخروب، عندنا لو بيستاشيي الفستق، عندنا البلاطان وعندنا لو فخار. ينتج الشتائل في أزيد من 30 ولاية، وترافقه مصالح الغابات في غرسها وشق المسالك وتصحيح مجاري الأمطار وتوفير نقاط المياه ومواردها. فالمجمع هندسة حقيقية في تنمية الأرياف وتوسيع